سلام تعني هبلي زي خبركم من فتوات تخططلتي مدف سابوان تايمس لمون كم تلمود نساعة زحرنا لكم حصرتن وانا زبرنا محاوريتات حزنا لكم مسئنا لنا نسنا مكتالكم نعدم فلما عندنا تفاتهم نابخم كنبل منقسي إيرترا أنصار منقسي إيتوبيان حوحة زقنع مجلس زرقي حلو اتمجلس بزرزر نابخم كنبلنا زي كم زيلون دخلو والتحضر منقس أس إيرترا سيعبهم كبير كسيك قريبو لالو اتخصن تأيو بزرزر كسمعوهم بخالي وقنا أبي تقرأي درأزلو كبير نهر عداقة عملكتم زي تجمر السقومتن قالوا تزعبعتات بزرزر نابخم كنبلنا زي خبركم من فتوات تخطلتنا نزيو من قالوا تنزكاة علتهم البلونا اسكاف السامة بمصنع كتاتل ونعدم لايك كومنت شير سبسكرايب مكبار كين زنقع سنة إزان حيتي ورلنا جنرال عبد الفتاح البرهان زمرح جزيف سراويت السودان لوم ليتي عب زكايدو متنا سفح وتهدرو متقعتن عب وانا ختما اتهجر زخونت كارتوم نزركبه بيت منقس اتهجر عب تحت قدرتو كأتو كم زخاله تقليصو بجنرال عبد الفتاح البرهان زمرح سراويت السودان لوم ليتي عزيو كبير زيتب حالة متقعتي انصار جنرال حمدان داقالو ويقعد عميل ساري كايدو زحدره كبير متقعتن نت بيت منقسي عب تحت قدرتو نخأتو مخنيات كم زخونة تتغيشولهم اتي بجنرال عبد الفتاح البرهان زمرح سراوي السودان نبيت منقست السودان عب تحت قدرتر انتر إزار إمسلون كمتي أمسل تريو زلهم لومي كاب سودان تفنيلهم يوهن بر بجنرال حمدان داقالو زمرح واتحادر وحيلم بيترقاقامي نزقات موزلو متنا سفح متقعتاتن سعرتاتن نسراوي تسي ايرترا كوك استسمع لهم جنرالات ايرترا عب زخوينات زي إدم حويسم نجنرال عبد الفتاح البرهان دقافي بوميم سراويتمون أوافيرهم يم نسراوي السودان ون بركز زبالة والتحضر أطوار كم مكبر حليفهم والتحضر وتعلم يهبلو قبل الكسي أسمع لهم بتمساسالي جنرال حمدان داقالو قد محزين نزقت ممزنبرة والتحضر وسعرتاتم نسراوي تقريك خاصص أنها انتخورن كاب قرب أوان جنبيروكن إدعاتو نسراوي إرترا بمتقاسم نسعراتو كم مخنياتي يقرب كم زلو زوصو زلو حبريتا زملا خطون الله أكبر الله الله أكبر الله الله أكبر الله ربنا ينصركم الله أكبر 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 الله كله جاي أبي سلمتي زقات مزلو كبيد حدقا عملكيتون نبرتي مس دمص ويانا تلفزيون سفح زبلص انحت غيرم لو ادخونات زملكت حبريتا خكف لكم بصراحتهم صورح زلو بوزل ما مسليات أساسيرهم مستم شفاتو أساسيرهم حيلو كخاننا تلزغي بزل بزحم قصوالات يزقتمون حتى حرسب تجوي سب ساعة مش بيتو ساعة رعاتي بيتشح زغفولو ساعة سميتشح كرشو لأوه اللو خلقونا علو استبولو له بجانزو كتاعاتن داتا جوية بسلام يكون بقطري ناتا صحبة ناتا عسرة إذا لك خلقوا أو كل شيء يتعدى أرنا مذكر زبهات آياتات جن لأن إسران حدا زخون سب تشويو تعاصيرو منم حقد زي فلطة البركة تعاصيرو بمليونات ناتا حتى جنزب تخوفي لإيو يعني 3.5 مليون أو كل شيء آية جنزب تخوفي لإيو مالتيو أو كنت أو 3 ورحوش مالتي من بسبب بعضو من قالوا تاير كم زلوا في المالتالي تمرتي العوني حاجز بعض نجاروني فرح أطول حلو ما جدوني بسلام كان يمحدارون تعمي أوقات الجام كنا تاتيزا فرحات أبغى الناس عبد نجار شلو كذابي يزلت كوب قاعد يخوني نازل ناي بدأت ترى ولا أتى شيء تلا نزل سعود ما هزبي إتن وسن زلوات أبيتات مهوتو الناس جاء كم بحدش مزابل كم زلون وستيهم قريتهم مو عن رما حادث مستشوية فأنا تريني أنا لأن ما يتور حزي دارجا مرحلة الرات رح ناو 4 ميت بقى مرحلة الرات رح ما يتور عتيله هذا تمام عادي بس ما يتعرض من بعد مرحلة الراب
بوزح سمعتي ህዝቢ ጸለምቲ ኣብ ልዕሊኡ ማዕለያ ዘይብሉ ግፍዕታት እናተፈጸሞ ንተግባራውነት ውዕሊ ፕሪቶሪያ ብጽንዓት ይቃለስ ምህላው ዝሓበሩ እቶም ፍልፍላትና ኣካላት መሪሕነት ትግራይ ነዚ ኣብ ግምት እትዮም ዘላቒ ፍታሕ ዝመጸሉ ዕድል ንምፍጣር ብትኹረት ንኽሰርሑ ድማ ተማሕጢኖም ኩሉ ነገር ብዘይ ህዝቢ ትርጉም ከም ዘይብሉ ዝሓበሩ እቶም ወገናት ቀዳምነት ንህዝብን ረብሓ ህዝብን ክወሃብ ይግባእ መልእኽቶም እዩ ኣብ ህዝብ ምድሓን ገዲፉ ግን ኣካልት ሕትቕትቕ ዝኣቱ ዘሎ ግዚያዊ መንግስቲ ይኹን ለናይ ህወሓት ይኹን እዚ እውን ተረዲኡ ሓደ መፍትሒ ከቕምጠሉ ኣለዎ ካሊእ መሰረታዊ ልምዓት ዝበሃሉ እውን ዝረኽቦ ነገር የለን ወላ መዳበርያ ድዩ ወላ መስኖ ድዩ ወላ ካሊእ ምንም ወላ ትምህርቲ ድዩ ወላ ሕክምና ድዩ እናተሳቀየ ዝመውት ዘሎ ህዝቢ ምዃኑ كنافلت ندلي مالتي تطقمات ترديهم بونا حاصر ساعات لحقر حاجه انتس بناي مسلم الكتب من العرب اكل تراخيم تناي عالم ذو عن كل القديفهم التفهم تهزو تزوط حلو تهزو تعمي تطيطه ميزانيه عمي تبذلت هزي انا كان نرايو نوركو زي كنت نرايو زيقل بالله في تقرا انت جرب طالما قدميا هزنا سجنيك تحضر له هرز له تاعيلو مع حد من الرضا كي وعد فيكتوريا تبارا وزغن له وخنطات فوترينا تفان قد حزون قرم مستر دكتور أبي أحمد لومي أبي بيت مخري توكلت حزبي قريبهم سفح زبالة مبره كم زهبو تقليصون قرم مستر دكتور أبي أحمد لومي أبي بيت مخري توكلت حزبي قريبهم زهبو مبره دمم بزل على بركي تسبيس زقبر اللقود أخوين يركب بفلاي أبي بوليتيكا تقري تفتيرو زلو كبير قلولاون سبر بحري تتحيزو مس إرتراعاتي موزلو كبير وتتقف قمت انت عطم نهلو معانتو علوك قدم مستر دكتور أبي أحمد أبي بيت مخري توكلت حزبي إيتوبيا زل على تسبيس زقبر اللقود أخوينو يركب أبز قداي زهبو مبرهي اندات خطاتنا بزرزرنا بخوم مقربنا نهلو معانتي سرحنا مخوالون دا قلسنا اندات خطاتلكم ناكت صنحو بتحتنا نعدم مريحنة جزيرة من محدار تجري أي تجيت هالشورة كاب كتمام على الدحر موسو أب تجري زر زلوا زي تفلالي من قص عصات نهز بي كبير زي تفعلت أجمع يمسلو خمسة لو تجلسهم بفلاين خبرهم زي حدرون نجارو عب الشقطات وقعد جاب موسخ نهز بي كاليس أجمع فتيرهم لخمسة لو تجلس انتخون ببزحي كاب بانكي جنزبه وصعنا مقبار زجبر زلوا من قص عصات دمم اتن بانك تات حزرت جنزب قدمن كم زخاله تحبيرو يوم برقص كاب قربا بعلتات جميرو ابي بانك زرز نبرت صقم قس بقس ناي مئلاي ترياتات وراكو انتحلهم ابي واقع شقطات زر زلو وسخ جنه كسع حزي فتح كركب كم زي خاليم نبرتي كتمام قله ببزحي زي توصم مز قداي تتحيزو ابي قربا معلتاتا ابي تا ختمم ابي زي حقا وسخ عداغاز قبرو زلو نغارو حقا وسقمت نوصادم مسرحتات كم تجمرون كاب من محدارات كتمام قله زوز زلو حبريتها ملاختم بفلاي من محدار كفله كتما قدماي ويانا عاوز قداي زي جمرو من قصقاسم ننبرتي تصفى زخابه كم زخون استقلص انت خون ات من قصقاس مالت ون حقنا مخبار من قصقاساتم زلاقنتو جن كم زطراطرو نبرت كتمام قله يقلصو كن محزي تمساسال صقمات انت قطمو كم زعينت وفرتات علو كولو زقلصو نبرت كتمام قلم يخون برئتهم وفرتات نستوسنو معلتات زصنحم دحريو زطفو يوم كبلو ون سقاتهم يقلصو يخون بر من محدار كتمام قله زجمر وفرين صقم حزبي مليو انكي فتحت اتوزبل كم زيخونه يتقسم بفلاي دما اب تግራይ ዝገጥሙ ጸገማት ተጸብዮም ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ከቢድ በደል እንዳፈጸሙ ዝርከቡ እዞም ንኸብሮም ዝሓደሩ ነጋዶም ድሕር ሕዚ ከምዚ ዓይነት ጸገም ክፈጥሩሉ ዘይኽእሉ መምሃራይ ዝኾነ ስጉምትን ንምውሳድ ብወገን ምምሕዳር ከተማ መቐለም ኣድላይ ዝተባሃለ ምድላው ተገይሩ ኣድላይ ዝተባሃለ ኮሚቴ ተጣይሹ መስርሕ ከም ዝተጀመረውን ይጠቅስም ከም ዝከር ኣብ ቀረባ እዋናት ኣብ ትግራይ ዘጋጠመ ፖለቲካዊ ምትፍናንን ወጥርን ሲዒቡ ዳግማይ ኩናት ክውላዕ ዝብል ስጋት ዝሓደረ እንትኸውን ነበርቲ ናብ ባንክታት ብበዝሒ ብምኻድ ዘለዎም ገንዘባት ኣብ ምውፃእ ጸኒሖም እዮም ኣብዚ ብተወሳኺ ዝተፈላለዩ ሸቐጣት ብበዝሒ ብምግዛም ናብ ቀጻሊ ንዝመጽእ ሓደጋ ብዝተወሰነ መልክዕ ንምክልኻል ጻዕርታት ገብሩ ዝተርአየ እንትኸውን ነዚ ምንቅስቓስ እዚ ንምብላፅ ዝደለዩ ነጋዶም ኣብ ሸቐጣት ፈጺሙ ግቡእ ዘይኮነ ወሰካሪኡ ከም ዝተረኣዩ ዝተገለጸ
መንግስቲ ኤርትራ ኣብ ጉዳይ ስምምዕነት ፕሪቶሪያ ምስ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይን ዓዘዝቲ ሰራዊት ትግራይን ይራኸበሎም ዝብል ክስታትን መንግስቲ ኢትዮጵያ በረባሕር ንምርካብ ዝኸዶ ዘሎ ርሕቀት ኣመልኪቱ ንዝቀርቡ ዝተፈላለዩ ሓበሬታታት ሎሚ ብሚኒስትሪ ዜና እቲ ሃገር ኣቢሉ ምላሽ ሂቡ ሚኒስትሪ ዜና እቲ ሃገር ዝኾነ ኣይቴ የማነ ገብረ መስቀል ኣብ ጉዳይ ስፍሕ ዝበለ ምላሽ ተኻበ እንትኸውን ኣብ ጉዳይ ፕሪቶሪያ ኤርትራ ኢዳናይ እተው ድሌት ከም ዘይብላ ገልጽ ገይሮም ኣለዉ ካብዚ ብተወሳኺ ብሚኒስትሪ ይግበርሎ ንዝበሃር ርክብ ኤርትራን ሕወሓትን ኣመልኪቶ ምላሽ ሻኻቦ ኣይቴ የማነ ገብረ መስቀል እዞም ሓበሬታታት ፈጽሞም ካብ ሓቂ ዝረሓቑ ሓሶት ምዃኖም የረጋግጹ ብፍላይ ኣብ ዝቕንያት ፕሬዝደንት ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ምስ ርኤቱ ሚድያ ኣብ ዝነበሮ ስፍሕ ዝበለ ጸንሒት ውሕዳት ዝኾኑ ኣመራርሓ ሕወሓት ምስ ኣመራርሓ ኤርትራ ርክብ ይገብርለዎ ኣብ ቀረባ ጭቡጥ መረዳእታ ካቐርብ እየ ክብል ድሕሪ መክሳሱም ኣይቴ የማነ ገብረ መስቀል ሕሶትን ካብ ሓቂ ዝረሓቐ ክብሉ ምላሽ ሂቦም ኣለዉ ብፍላይ እውን እቲ ኣንጻር መሪሕነት ሕወሓትን ኣንጻር መሪሕነት ኤርትራ ዝውዝዑ ዘለዉ ካብ ሓቂ ዝረሓቑ ሓሶታት ዝተለመዱን ግዚኦም ዝሓለፎ ክብል እዩ ኣይቴ የማነ ገብረ መስቀል ምላሽ ዝህብ ብተመሳሳሊ ዜና መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣንጻር ኤርትራ ዝጀመሮ ወፍሪ ፕሮፓጋንዳ ወይ ከዓ ንኩናት ዝዕድም ምንቅስቃስ ንሉዓላውነት ኤርትራ ዝጠሓሰ ክብል ዝገለጸ ኣይቴ የማነ ገብረ መስቀል ኢትዮጵያ ናይ ጎረቤታ ሉዓላዊ ግዝኣት ከተኸብር ይግባእ ክብል እውን ብተሪ ክወቅስ ይርአ ብፍላይ ድማ ነዚ ሓበሬታ ምቕራብ ንሉዓላውነት ሶማሌ ቅድሚ ሕዚ ኢትዮጵያ ጥሒሳ ዝብል ክስታት ዘዘኻኽር እንትኸውን ሕዚ እውን ንኤርትራ ጥሒሳ በሪ ባሕሪ ንምርካብ እትገብሮ ዘላ ምንቅስቃስ ፈፂሙ ተቐባልነት ዘይብሉ ንኩናት ዝዕድም እቲ ኩናት ድማ ንዞባ ቀርኒ ኣፍሪካ ዝሕምስ ምዃኑ ኣይቴ የማነ ገብረ መስቀል ይጠቕሱ